يو السلام عليكم دراري ودريات، معكم فيديو جديد، معكم مستر راسي. الا كنتي اول مرة كتفرج فيا ما عليكش الا دير like الفيديو وشي متابعه الاخوان باش نوصلوا ل 10 K في اقرب وقت. المهم الاخوان راه قربنا ل 10 K، ما تنساش دير معاك شي متابعه باش نوصلوا ل 10 K في اقرب وقت. المهم الاخوان يلا شارجيت Free Fire، دابا غادي نبدا في فيديوهات ديال Free Fire وغادي نقصروا عاوتاني الاخوان في هذا رمضان. المهم الدراري اللي بغى يقصر معنا مرحبا به، محتاج شي ثلاثة ديال الدراري يكونوا ناضيين في التقصار قصر معنا، وغندير ان شاء الله شي clan. الا درت شي clan راه نقولها لكم يكون ناضي ومرحبا بالجميع، اي واحد بغى يدخل ال clan مرحبا به. المهم الاخوان غادي نلعبوا دابا clash squad، لا نلعب ranked، بغينا حنا نطلعوا ال grandmaster ان شاء الله. المهم الا وصلتي حتى لهنا ما تنساش دير like الفيديو، دير like اصاحبي ودير اشتراك باش نوصلوا ل 10 K في اقرب وقت الاخوان. يلا انا لا يزلاني يا ربي عشان ما تكونش ال connexion ثقيلة وين داكشي ناضي ديال بصح. المهم الاخوان راه كاين شوية اللمسات على عرفتي هنا في ساعة التدريب غير الحمر كاين ضرب الاحمر، ولكن فاش كنلعب مع بنادم الصفر يا ربي السلام كنطلع ال aim ما تيبغيش كاع يطلع. كاين شتي كاين غير الاحمر، الله يعطيك الصحة. المهم الاخوان نشوفوا شي بلاصة نهبطوا فيها ندوتيو على خاطرنا. غنمشي لديك البلاصة، هيا نمشي لديك البلاصة الاخوان باش نلوشي على خاطري باش نمشي نقاتل العدو. لايز اب لايز اب لايز اب لايز اب لايز اب لايز اب. شي واحد تابعني من لورا الاخوان، تجي عندي نشربك القهوة بطارجليت. رجع رجع، البلاصة بعيدة عليا نجري نضربها بجريه. لا تتوقف الا في المكان المناسب. عرفتي الاخوان دابا كنسجل لكم الفيديو ما كنسمعش الصوت ديال Free Fire، دايرة ميكروفون ما كنسجلش الصوت ديال Free Fire، غير كنجري الا كاع تابعني شي واحد من اللور ما نسمعوش، ولا الا دخل عندي شي واحد للدار ولا شي لعبه. المهم الاخوان نتوما ندير لكم فيديو كاين غير الله يسخر، الله يجيب غير الصحة والسلامة. لايز اب لايز اب لايز اب. اللي ما عرفش الاخوان هاد الاغنية راه ماشي مغربي قح. لايز اب لايز ماشي اغنية، اي كيقولها واحد السيد. لايز اب لايز اب لايز اب، شنو كندير؟ لايز اب لايز اب. نمشيو دابا نحاربو العدو، الله يكون شي لوس زوين. قاري بيلي هروب، شد شد شد، باين هنايا خاري في اللوز. المهم الاخوان رمضان مبارك كريم، يدوز لكم بالصحة والسلامة. جي عندي نشرب لك القهوة. والو اللوز عيان ديال بصح. المهم الاخوان دخلوا عندي الانستغرام مستر رايسي 1، راه قربنا نوصلوا ل1000 متابع، وصلنا ل1000 متابع في اقرب وقت، الله يعطيكم الخير. لايز اب لايز اب لايز اب. رد هذيك الحفاظه. نمشيو دابا لوديو مزيان، حتى السلاح ما كاينش، غير شي سلاح زوين ما كاينش. جينا لهاد البلاصة خاوية الاخوان. هذا كاع غاية. ها دابا معقول. ها راه السكر. المهم الاخوان راه مازال ما شارجيتش اللباس وداكشي. المهم يلاه شارجيتها وبيت اللعب، شارجيتها دخلت شارجيت هاد اللبسه باش نقصر وصافي. فهاد رمضان كنسهرو بزاف، ما شارجيو بها نشدو بها الستون. يلا هاك ديالكم، هاك ديالكم. ايوا دير لنا like، عطيتك قلب وما بغيتيش انت دير لنا like، احشم شوية، شوف شوية لهاد الجي. لايز اب لايز اب لايز. الله تخرج هاد ال game بخير وعلى خير. نطلعوا دابا ال factory ولا نطلع لك ال clock tower. المهم بحال بين دوز factory نطلع لك ال clock tower. المهم zoom level 4. صباح الخير يا جدي، قوم ليل يبدا غساد يتقام اتمنت هاد اللز هدا تيغلب الرد هالحباب هاويض. انا راه شلح قح، هاي راه شلح من داك الشي الرفيع. عند الاخوان واحد المشكلة في هذيك شو سميتها، في الصورة المصغرة ديال اليوتيوب. دابا لا حطيت الفيديو غيبان بنادم ما فيهش بزاف الصورة، ما فيهش صوره مصغرة وغيبان ليه عيان في الجودة. ولكن الا دخلت تفرج راه بيعجبو الفيديو ان شاء الله. ها واحد جوال هنايا. بان لي انا فين مشى؟ واش هادشي هو شي غادي نشد؟ ما مشاش ها واحد الضربة مشى هي مع الزيت مع جات معاه. دابا الاخوان المشكل عندي ما كيتسمعش الصوت، يقدر دابا يغدرنا ولا شي حاجة ما شفتوش. لا شي لعيبة باش كيسجل الصوت وكنسمع الصوت ديال الفريق فيقولها لينا. ما عرفتش فين مشى هذا. اخبر لي لا تخاف دابا ندخل ويغدرني في شي قد ما سمعتوش كيجري ولا شي حاجة. نخليه حتى كان يبان. نطلع واقيلا داك ال drop. والو ما كاينش. خفت ندخل لداخل ويغدرني ولا شي حاجة ما شفتوش. دابا كنسجل الفيديو والصوت عي وما كنسمع الصوت ديال التليفون حيتاش داير الميكروفون باش كنسجل ما كيتسمع والو. وعناس كان شي واحد هنا في ال drop. لا راه فين مشى؟ شتو طالع بواحد اللعيبة هنا. ها هو هذا هو عندي هنايا. قال وي ستة في الدم، حق الله الا ستة في الدم. تفو الله ينعل، والله الا مريضه بالله، ما دايرة ولا ما ديده ولا شاد اللفت. جات لقات اللوت بارد دين امي انا. او لا لا باقي حنا في بلاتين جوال هنا. المهم الاخوان هادشي اللي كان في هذا الفيديو، ما تنساش دير like الفيديو وشي متابعه باش نوصلوا ل 10K في اقرب وقت. ما تنساوش تجوزوا عندي الانستغرام مستر رايسي 1، غنخليه لكم في ال description. يلا ربنا يعاون ربي.